السلام عليكم خوتي، j'espère راكو bien. معكم فيصل تاع Rap Algérien ASX. Bon، حبينا نوضحوا واحد الامور خوتي على les pages الاخرين تاع Rap Algérien. حبينا نفهموا الناس هادو، ما الناس هادو اللي مازال ما على بالهمش بلي هادوك راهم يبارطاجيو شغل غير الشواكرهم، راك شايف؟ سما غير زيد الماء للبحر، راكو فاهمين normalement. والمساغر هادوك اللي تخدم من القلب مساكن قدام الناس، يبعثوا لهم في les messages، ما يطلعوا لهمش كامل الاغنية ديالهم في la page، يبارطاجيو غير راك تعرف. ومزيه كيما يقول لك، يعطيهم الصحة groupe فيغاد مافيا اللي فتحوا الامور ووضحوا لنا وقدام يفهمونا، عرفونا واش كاين، راك شايف؟ واللي مازال ما على بالوش يعرف ان شاء الله بهذا الفيديو، ان شاء الله يوصل ال message هكذا خاوتي. هاي السلام، خليكم تعودوا تسمعوا واش قالوا groupe فيغاد مافيا. FGM de la دار. صحاب بيناتنا عايشه، دوك انا هدرت معاك من قبل. ايه. انت كنت admin في ال Rap Algérie. ايه. و admin في ال hip hop بلادي. ايه. وراك admin في ال Rap DZ وقيله. لا لا. لا لا، معليش. لا. صح. لا لا. Est-ce que صح، باين سقسيك حاجه، est-ce que قلت لي انت باللي هذاك فتحي وكاع يبارطاجو بالدراهم؟ ايه، انا قلتها لك. انت قلتها لي. ايه. لمن؟ يبارطاجي دوك المنقش تاعهم. هاشت كيفاه؟